السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذه الوصفة ديال البغرير اللي ساهله، وانا كنتحدى اي وحده ما يصدقش ليها، واللي ما صدقش ليها تجاوبني في التعاليق. الصراحة هذا البغرير هذا ناجح 100%، لانني حتى انا ما كنتش كنعرف البغرير، ما كانش كينجح معايا، وجربت هذه الطريقة هذه ونجح معايا، وكنتمنى تنال اعجابكم. وراه بدون اختمار، كيوجد في 5 ديال الدقائق، ساهل ماهل، غير كونوا هانيين وغادي ينجح معكم في رمشه عين. خليكم مع المقادير. هنا البنات في المقادير عندي 2 كيسان ديال الفينو وعندي كاس ديال ال force. اللي بغى يدير 2 كيسان ديال السميده يديرهم، اللي عنده السميده يدير 2 كيسان ديال السميده وكاس ديال ال force. بالنسبة لي انا درت 2 كيسان ديال الفينو وكاس ديال الدقيق ابيض. عندي هنا معلقه ديال الخميره الفورية ديال الدار، خميره ديال الدار معلقه صغيرة، كبيت عليها شوية ديال الماء غير باش تذوب. صافي البنات. وعندي معلقه ديال سنيده صغيرة والملحه، الملحة راه كتبقى على حسب الذوق، وخماره ديال الحلوة. بالنسبة للماء، الماء غادي يكون دافي، غادي نحتاج 3 ديال الكيسان ديال الماء، وغنزيد الكاس الرابع، حيت بالنسبة لي انا الدقيق تشرب. نتوما عينيكم ميزانكم، ولكن الاغلبية غتاخذ معكم 4 ديال الكؤوس ديال الماء دافي، العبار بكاس العنبه. صافي البنات، غادي تخلطوا كلشي مزيان، وغنضيفوا المقادير المكونات الاخرى: الملحة، معلقه ديال سنيده، والخميره. الخميره هنايا رانا ذوبتها بشوية ديال الماء، واللي ما دابتش ليا، المهم زدتها شوية ديال الماء. كيف ما كتشوفوا البنات راه كلشي غادي يتطحن، ما تخافوا من حتى حاجة، غير خليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت خاصكم تتبعوه ضروري من الاول حتى الاخر باش تعرفوا الطريقة كيفاش والسر فين كاين. وراه كينجح 100% كما قلت لكم البنات. راه حتى انا ما كانش كيصدق ليا بغرير، وما كنتش ما والو، ما جربت تعيت في الطرق في الوصفات والو، واني هاد الطريقة هي اللي غتبقى معتمدة عندي. وانا درت معكم هاد الطريقة حيت نجحات، الصراحة نجحات 100%. ودابا غادي نكب الخليط ديالي كامل في الخلاط الكهربائي، وهذه هي المرحلة المهمة، خاصو يتطحن مزيان. طحنوه مزيان البنات واحد المدة ديال تقريبا شي 10 ديال الدقائق. صافي طحنوه، وقفوه وعاودوا عاوتاني طحنوه. المهم خاصو يتطحن مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. غير تبعوا هاد الطريقة يعني بالتفاصيل ديالها، وغادي ينجح معاكم، انا متاكدة 100%. صافي انا هنا راني طحنته مزيان، غير سرعت شوية الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. ها نتوما البنات تطحن مزيان، واللي بغى يذوب المقادير راه يذوب المقادير، يدير 4 ديال الكيسان ديال الفينو و2 كيسان ديال ال force ديال الدقيق الابيض. صافي البنات، نتوما كتشوفوا القوام ديالو راه ما كيجيش خفيف بزاف وما كيجيش ثقيل، ها نتوما بين وبين. وغادي غنخليه يرتاح 5 ديال الدقائق صافي فقط، ما يخمرش البنات، انا كنأكد عليها ما تخليوهش يخمر، يرتاح 5 ديال الدقائق. صافي هنا بديت كنطيب، درت المقله سخنات وكبيت عليها شوية ديال الماء من الروبيني بارد، وعاودت حيدت هذاك الماء مباشرة، درت البغرير ديالي. هانتوما كتشوفوا انا خليت معكم البغريره بشوية بشوية تتبان لكم كيفاش كتقب مرحلة بمرحلة، ما قطعتش الفيديو باش تشوفوا كلشي، ما نخبي عليكم حتى حاجة. صافي البنات تبارك الله ما شاء الله، هانتوما كيفاش كتشوفوا. والصراحة اول تجربه ديالي لهاد الوصفة ديال هاد البغرير، ونجحت معايا، قلت لكم 100%. غير جربوه بعينيكم مغمضين. ها نتوما البنات، ها نتوما شوفوا بغرير تبارك الله ما شاء الله كيفاش جا. صافي وراه كيتحمر من التحت مع داك المعلقة ديال سنيده اللي درنا، كيجي محمر من التحت ما كيجيش بيض. وهذا هو البغرير ديالنا كيف ما كتشوفوا. ها نتوما خليت معكم الفيديو بالتفاصيل ديالو، ما قطعت ما والو باش تشوفوا. تقولوا راه خبات علينا شي حاجة ولا ها نتوما كلشي ما خليت ما قطعت حتى شي حاجة. صافي البنات كنخليها غير تشد في راسها وما يبقاش هكا، ما تبقاش بيضة من الفوق وتحمر من التحت. صافي وكنهزها، ها نتوما كيف ما كتشوفوا ها هي محمرة من التحت. والمقله خاص ضروري تكون المقله ديال الطيفال اللي ما كتلصقش. وكنستمر بنفس الطريقة، كنبرد المقله بشوية ديال الماء من الروبيني، كنعاود نحيد هذاك الماء مباشرة، كنخوي عاوتاني البغرير كل وحده والقياس ديالها في البغرير. انا هنا درت مغرفه ونص حيت عندي المغرف صغيرة، وانتم البنات كل وحده والقياس ديالها. مهم البغريره ما كتبغيش تكون رقيقه بزاف البنات، باش نقول لكم يعني اللي عندها المقله صغيرة راه غتجيها مغرف مقاده مزيانه، ولا كانت المقله كبيرة ديري جوج مغارف يلاه يجيو هما هادوك باش ما تجيش البغريره رقيقه. صافي البنات عاودت معكم واحدة اخرى هنايا باش تشوفوها، خليكم مع الفيديو. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع نهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي داويني اجي يا العمار. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع نهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي داويني اجي يا العمار. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحيي نشوفها ترجع. هذا هو بغرير ديالنا، كنتمنى ينال اعجابكم. هانتوما البنات انا راه حط ليا هاد الكمية هادي، حط بالضبط 8 ديال البغريرات بالضبط، واللي بغات تضوب المقادير راه غتضاعف المقادير. هانتوما انا هنايا راني كنصور والبغرير باقي سخون، شتي حطيته باقي سخون، خاصو حتى يبرد. كيف ما كتشوفوا البنات جا مشبك وجا زوين الصراحة تبارك الله ما شاء الله، كنتمنى ينال اعجابكم. صافي تدهن هكا بعسيله ولا اللي عنده الزبدة ممكن، وجربوه، واللي جرباتو تخلي ليا commentaire وتقول لي واش نجح ليها ولا لا، حيت الصراحة فعلا كينجح 100% الا تبعات الطريقة بالتفاصيل ديالها. وكنتمنى ينال اعجابكم، ما تنساونيش من like البنات، وشكرا لكم بزاف، ومع السلامة، في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.